ازيكم اصدقاء، مرحبا بكم في ال after match. يلا سالا الماتش ما بين المنتخب المغربي ومنتخب زامبيا. الماتش اللي سالا 3-0 للمنتخب المغربي ب doublé ديال ايوب الكعبي والبيت ديال ابراهيم دياز. صراحة هذا الماتش هذا فيه بزاف ما يتقال، فيه بزاف ديال les remarques خصنا نديروهم حنا كجمهور، وبزاف ديال نعطيو كل واحد الحق ديالو، وشي وحدين خصنا نجبدوا لهم شوية ودنيهم، واخا حنا ما عندناش زعما شي كلمة عليا، وكاين الراي ديالنا زعما حنا كجمهور خصنا نقولوا. ولكن اول حاجة غنبقى ديما التذكير، ما نساوش نترحموا على ضحايا مدينة فاس ومدينة اسفي، ونتضامنوا مع الناس ديال الميدلت، الحوز والنواحي. نبداو بالماتش باش نديروا الواجهة. نبداو بالماتش، دخلنا ضاغطين في الدقيقة الاولى، 5 دقائق الاولى، 10 دقائق، ضربنا البيت الاول ديال الكعبي من balle arrêtée اللي تلعبات، اللي الحمد لله الحمد لله فكرنا مزيان، ما سونطريناهاش، لعبناها combinaison وماركينا بها. البيت الثاني ديال دياز، ولات هذه ماكيت ديال المغرب، ندخلوا l'axe centré نضربوها passe en retrait ال carré ودياز يقطع تما وغيماركي. والبيت الثالث exploit ديال الكعبي اللي تبارك الله ما عندك ما تقول على الكعبي. الكعبي top 1 دابا ديال المغرب. عندك دياز الكعبي هما الاولين، ثلاثة ديال البيوت لكل واحد فيهم، performance كبيرة، وقال هو خدا هو ال homme du match. الركراكي ما دخلش بنفس التشكيلة اللي دخل بها الماتش الاخر contre مالي، كانت تغييرات، وكان يا ربي هادشي اللي دار في التغييرات هادو ما يكونش غير اراحه بعض اللاعبين. مثلا دخلنا في اليمين بالشيبي واليسار مزراوي، حنا متفقين ان صلاح الدين مزيان، ولكن مزراوي في اليسار راه واحد ال plus عطا، راه ما يمكنش كيخلي الباندا المزراوي، انا جاي غندوي عليه، كيخلي ليه الباندا كيدخل لل milieu، تزيد تولي عندك انت لاعب زايد عندك في ال milieu. الشيبي في اليمين كان مزيان، وتما ضمننا حكيمي غيكون ان شاء الله تما في الماتشات à partir من الدور الجاي، حنا ضامنين حكيمي غيكون تما. في l'axe لعبنا بماسين واكرد، ما تختبروش بزاف، ماشي بحال الماتش contre مالي اللي كنا شوية مورقين، زعما la défense كانت مورقه وبان الداشي ديالها، mais مزراوي وماسينا مزيان، كتحس بهم فاهمين، لعبوا مع بعضياتهم بزاف، بيناتهم ديك ال chemistry بيناتهم دايز، ماشي اول مرة غيلعبوا بعضياتهم، دايز بيناتهم ال flow دايز بيناتهم. مزراوي في اليسار قلنا كان مزيان، surtout فاش الكره كتكون في ديك ال côté gauche، شنو مزراوي شنو كيدير؟ soit تيغطي ال défense ديالو ما تيطلعش عند الزلزولي برزطو، soit كيزيد في ال milieu مع اناحي مع الصيباري. ال milieu ما دخلناش بامرابط، دخلنا ب العيناوي. العيناوي واخا كيبان لك انت راه ما كيدير والو، ولكن le rôle ديالو غيشوفوه غير les tacticiens، تيسد هذيك les zones خاويين كيعمرهم، surtout في récupération de balle كتلقاه ديما معمر تما، وتا sortie de balle كانت كتجينا ساهله. كنا كنعانيو مع امرابط، نعطيو كره كنولوا خايفين، عندك يشدها يديوها ليه. ما العيناوي لا، balle au pied مزيان، كيشدها بشوية عليه، ثقة في النفس، يدور على خاطرو وكيعطي les passes مزيانين. شنو l'occasion الاولى غتجي ديال الزلزول غيحبس الجول ب une seule touche، غير لك الاتجاه ديال الكره كانت في اليمين غيرها لليسار مشى بها الزلزولي. عجبني ال changement اللي دار بين امرابط والعيناوي، وكنتمنى يا ربي امرابط راه عنده les matchs ديالو، عنده oui، ولكن راه بحال هاد les matchs هادو راه العيناوي خدام فيهم خدام. مثلا ان شاء الله طحنا مع شي بنين، طحنا مع شي سودان، تقدروا مع طيحوا مع الثالثات، غنلعبوا بحال هكا. نسى ليا امرابط، نساه، هي 4 1 4 1 بهكا، العيناوي هو اول مدافع واول مهاجم، والعيناوي les milieux terrain. شنو واحد ال mobilité وواحد ال changement كان كيطرا في الماتش، كان اوناحي soit في côté gauche soit في côté droit، وشنو الصيباري ودياز. الا كان دياز داخل ال milieu، الصيباري كيمشي excentré droit، كيمشي للسبعه. الا كان الصيباري طايح milieu، دياز يكون تما. ولا بعض المرات دياز والصيباري اش كيديروا؟ كيدخلوا لل carré وتيخليو لاني للشيبي. هادشي اللي عجبني، كنتمنى يكون هذه خدمة ديال المدرب. هاد ال victoire oui زوين، شفنا فيه شي حوايج، ولكن ما يكونش زعما كذب علينا حنا، زعما يكون كذب علينا بهادشي. نتمنى شي يكون خدمة، فهمتي، des combinaisons كيطراو في l'entraînement، plan tactique ديال المدرب، يقولوا نتوما دخلوا من هنا وخليو هادي يدوز من هنا. كنتمنى هادشي اللي يكون. في اليسار الزلزولي كان مزيان في الباندا صراحة، شد ديك الجهة تحكم فيها الماتش كامل، تخرج كانت ديالو، قال المزراوي انت ما تقربش عندي، خليني انا نتحكم تما بوحدي. شنو دار كلشي. شفنا في ال pressing كيفاش كيقطع كره وكيمشي بها، شفنا في l'appel de balle كيفاش كان كيطلب كره من عند الاوناحي وكيمشي. شفنا بزاف د الحوايج مع الزلزولي، ماتش كبير الزلزولي صراحه. وبقينا l'attaquant de pointe اللي بالفضل ديالو الحمد لله، هو كيرجع الفضل كيرجع لله والمجهود ديال اللعابه كامل، ولكن بسببه هو سهل لنا الماتش في البدايه. دخلنا بديك البيت اللي ب occasion كتبان لك انت راه ميته، ما كاينش حتى شي واحد بلاصي تما، ولكن دخل هو تبروجطا بين les défenseurs، ضربه بالراس، جبنا البيت اللي وسع عندنا الماتش. وحتى اللعابه كتحس بهم داخلين فيهم النفس، فهمتي، باغيين يماركيو، باغيين يبينوا، حيت الانتقادات ديال الجمهور من حق الجمهور ينتقد. وحتى المدرب راه سمع الانتقادات، سواء المدرب اللي هدر الاختيارات ولا شي جهة اخرى الاختيارات. المهم الكلمة ديال الجمهور كانت، فهمتي، ما داش الهضرة ديال الجمهور مشات هباء منثورا، حيت الجمهور باغي مصلحة الفرقه. هادشي اللي طرا في كوت ديفوار في la CAN الاخرى، الجمهور جا قال لهم دابا المدرب ما والو، حيدوه لنا، بغينا نمشيو، حيدوه، جابوا المساعد مشى معاهم مزيان. حنا دابا بغينا الركراكي يمشي معنا نديو la coupe، مورا الله يعاون الله يعاون. عجبني المنتخب فاش كتضيع لنا الكره، ال pressing اللي كنديرو باش نرجعوها، كنا agressifs في ال pressing، ما تنخافوش. هو كيتعب علينا ال déchet surtout مع اوناحي اللي كيبان لي باقي ما جاش في ال compétition. كنتمنى يجي، عنده le rôle كبير هو بين اللعابه، فهمتي، surtout في les passes اللي كيعطي اللعابه. راه شفنا l'assist اللي عطى الكعبي، راه passe millimétrée، واخا ما دارش la ligne d'hors-jeu، ما شفناش واش مزيانه، الكعبي كان زيد، حنا ما سوقناش، l'arbitre maison 3-0. mais اوناحي الا كان في نهارو، راه شفنا فاش دخل حكيمي، شفنا داك ال triangle préférentiel ديالنا، حكيمي اوناحي اخوماش. نتمنى اوناحي يرجع اوناحي اللي تنعرفو، عنده qualité كبيره، فهمتي، سواء في ال conduite de balle، سواء في les dribbles، سواء في les passes، عنده valeur في المنتخب. عجبني دياز، كتحس به كيتقاتل النفس، تيلعب بالنفس، وما تيرضاش يخسر البالون، ما تيرضاش يدير les changements، وباغي يبين الفرصة ديالو، سواء لينا حنا كجمهور مغربي معولين عليه، سواء الفرقة ديالو. ودياز عرفتي من اللعابه اللي كنا محتاجين في هاد السنين هادي كامله، عرفتي، من ايامات 98 ديال شيبو وحجي والشماء، اما ديك الايامات ما كانش عندنا شي لاعب بحال هذا ال explosif، يشد كره تيقصد هذا، ما تيقصدش الباندا، لا، تيقصد l'adversaire. مثلا غي قدام واحد بغى يقلبو، وصافي تيقلبو. واحد l'occasion دايرة في ال milieu وجا بغى يبريسي ديال زامبيا، طيحو في ال milieu مشى. هادو اللعابه اللي خاصين، اللاعب تيمشي في profondeur، فهمتي، تيخافش. صراحة اداء مشرف، اداء مزيان. كنتمناو ما يكونش ركراكي يكذب علينا. هذا الاداء اللي درنا اليوم نبنيو عليه، نمشيو بهذا ال rythme هذا، نمشيو الفراق حنا نبريسيهم في بلاصتهم، نديو لهم الكره، نلعبوا عليهم. راه terrain، حنا راه داخلين لك اصلا ب avantage ديال ال terrain، الجمهور، terrain، المناخ، كلشي ديالنا. ما يمكنش انا ندخل خايف، ندخل اليوم دخلنا ب système واحد، باغي نربحو، صافي، فكرة واحدة في الراس، ياسر عرفات 4 1 4 1 غنربحو بها، سالين. l'adversaire اللي جا لعبوا مع بس système de jeu، والله تنربحو. oui، هو يقدر عندنا مشكل الا طحنا مع adversaire اللي puissant، condition physique، الصحه، هادو يقدر يدير لنا الفرق. علاش؟ عندنا لعابه fragiles حنا، فهمتي، لعابه ضعاف بدنيا، وكي ككرويين نعمرو كره وتخلينا l'espace نعمروك. راه شو زامبيا بغاو يديروا لنا ال pressing haut، الكره ورا الظهر عندهم، راه كنا كنمشيو نوصلوا لهم حتى الجول وترجعوا. راه المنتخبات اللي واقفين بحال السنغال هادوك داصرين، غيبغيو يخرجوا معاك la balle، يبريسوك بلاصتك. راه خاصك لاعب de relance بحال ماسينا، joueur de relance، غيحط les attaquants ديالك، غير سير ماركي. المهم اصدقاء، الحمد لله اليوم victoire، 7 points، ضمننا ال qualification، première place، فهمتي، حنا الاولين. غنحافظوا على المدينة اللي هي الرباط. عندنا جوج ديال les buteurs، دياز والكعبي. الحمد لله، كنتمناو نشوف هاد السيروره هادي، وان شاء الله القادم افضل. استودعكم الله والى اللقاء.